والله شفت طال عمرك هذا مجلسي على كبره، هذا كل ركن من اركانه به صوره لولاه امرنا، كل ركن ما فيه ما عبيته تعبي من صور ولاه امرنا، اعزهم الله ونصرهم، وهذا قليل من كثير. ولاه امرنا علينا، حنا عايشين برغد العيش وبالامن والامان، ولا ناقصنا شيء، عايشين ملوك بظلهم. كل كم سنة وانت تحتفل يعني؟ قرابة 20، حول 20 سنة وأنا أحتفل ببيتي هذا وعلى مستواي الخاص. وعيالك وصيهم؟ وعيالي أنا وصيتهم من بعدي أنهم يحتفلون كل سنة، ووصيتهم على حب ولاة أمرهم وعلى حب وطنهم والإخلاص لولاة أمرهم والوطنهم. كل سنة تقول لهم يحتفلون؟ نعم، اني ودي من بعدي كل سنه يحتفلون ان شاء الله. قل انا وصيتهم حثيتهم. انا حثيتهم ووصيتهم من بعدي، وامانه برقابهم كل سنه يحتفلون باليوم الوطني والتاسيس ورفعت العمل العلم اللي ضميته للوطني. وهذا وش يعني؟ هذه طال عمرك كلمه الملك الحزم والعزم، طول الله عمره الملك سلمان بن عبد العزيز، شايف؟ وهذه كلمة للمؤسس رحمة الله عليه، شايف؟ وهذه كلمة القائد ومهندس الرؤية والأمير المحبوب والملهم الملهم محمد ولي العهد محمد بن سلمان. هذول يستاهلوا منا كل خير، وهذا أنا قليل من كثير من حبي لهم وحبي لوطني. والله يحسني يوم أسويه 20 سنة وأنا متريح، ولا حد قال لي، ولا حد قال سوي يا ابو سعد ولا اعمل يا ابو سعد، والله ما جرني عليه الا محبتهم الله عز وجل. متعهم الله بالصحه والعافيه، ومتعهم الله بطولة العمر، وعزهم الله ونصرهم وحفظهم من كل سوء ومكروه، وعساهم غيمه علينا آل حكامنا ليوم القيامه، لان فيهم خير لشعبهم وفيهم خير للعالم. الصلاة على محمد.